إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المشاهدين والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في برامجكم قضايا إريتريا نجدد اللقاء، وعبر شبكة سلام الفضائية نحييكم. في بدء هذا اللقاء نرحب بضيف البرنامج فضيلة الدكتور حسن، تفضل. أهلا وسهلا، مرحب بك وبالمشاهدين. المشاهدون الكرام، مع برامج قضايا إريتريا يطيب لنا ويسعدنا أن يتجدد اللقاء. وفي هذه الحلقة نتناول موضوع ذات أهمية يخص فلذات الأكباد. ذلك الموضوع هو الألعاب الإلكترونية وأثرها على أطفالنا. الأحبة، هذا الموضوع هل هو موضوع لمن يروجه ويصنعه موضوع ترفيهي بريء؟ هل هو موضوع ينمي القدرات، أم له آثاره السلبية في هذه الفئة من المهمة من مجتمعنا، ويؤثر عليها سلبا، وربما يقلل بل ويحجم من قدراتها وطاقاتها؟ هذا الموضوع له أبعاده التربوية، وكموضوع ترفيه وكموضوع لعب. نريد إن شاء الله تعالى في هذه الحلقة الطيبة أن نغوص معكم في هذا البرامج من مختلف جوانبه، حتى إن شاء الله تعالى نكون على بصيرة وعلى دراية بأبعاد هذا الموضوع وأثره التربوي وأثره على النشء بصفة عامة. في بداية حديثنا إن شاء الله تعالى نتعرف عن اللعب بشكل عام في مفهومنا الشرعي الديني الإسلامي. ماذا يعني، وكيف يضبط، وما هي مفاهيمه، وما هي أطره التي تحدد جوانبه؟ تفضل في هذا المدخل فضيلة الدكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع اللعب هو ضد الجد أو ضد الهزل. فالأمر الذي يكون جادا ويكون من ورائه مقصدا ويهدف إلى شيء معين، غالبا هذا يقال عنه بأنه هذا موضوع جاد. الأمر الآخر الذي يكون فيه غياب للجدية، أو فيه الهزل، أو أحيانا حتى عدم المقصد، هذا يقال عنه اللعب. والقرآن الكريم تناول مفهوم اللعب، أو تناول لفظة ومفردة اللعب في أكثر من 20 مرة وردت في كتاب الله سبحانه وتعالى. تارة تأتي بصيغة الفعل، وتارة تأتي بصيغة المصدر. مثلا لعب مصدر، ويلعب أو يلعبون، هذه صيغ على كل عديدة جاءت فيها في كتاب الله سبحانه وتعالى. كما وردت أيضا ألفاظ متقاربة مع هذا المصطلح، اللي هو مصطلح اللعب، مثل مصطلح اللهو. وأحيانا طبعا القرآن إذا أورد مفردتين فلا بد أن يكون هنالك تفريق في المعنى. الله عز وجل ذكر اللعب وذكر اللهو وذكر العبث وذكر كذلك الرتع. هذه كلها مفردات لها علاقة على كل بهذا الموضوع. ولذلك وهذه الله سبحانه وتعالى موضوع اللعب جعله صفة من صفات هذه الدنيا. طبيعة هذه الدنيا نعم هي فيها هذا الجانب. إنما مثل الحياة إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. فلو تلاحظ الله سبحانه وتعالى حصر الدنيا في هذه، الدنيا إذا جردتها من أي أبعاد أخرى، أبعاد الخير، أبعاد الإيمان، هي الدنيا هكذا خلقت، أنها لعب ولهو وزينة وتفاخر. والذين لا يدخلون المعنى الخير في أو المعاني الإيمانية والبعد الخير والحق والجمال في الجانب الدنيوي، ويحصرون فقط أنفسهم في هذا الجانب، هنا قد يرد عليهم الذم.
طبيعة الحال. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى أراد هذه الدنيا أن تكون دار ابتلاء. هو الذي خلقكم، قال فمنكم كافر ومنكم مؤمن، مش كده؟ وتبارك الذي بيده الملك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فالدنيا دار ابتلاء، وكون وقع فيها اللهو واللعب هذا مما ابتلينا به، كذلك مما ابتلينا به، أي أن الله أوجد أشياء، وهذه الأشياء لها علاقة بمنطق الابتلاء نفسه، لها علاقة بمنطق الابتلاء. وبالتالي سنلاحظ بأن اللعب عندما تعاملت معه الشريعة الإسلامية تعاملت معه بنفس الأحكام الشرعية التي تخضع لها أفعال العباد، لكن قبل ما نأتي إلى موضوع اللعب في الشريعة من حيث الحل والحرمة، خلينا نقيف مع قول الله تبارك وتعالى: إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر. طيب، بالنسبة لموضوع اللعب ذكرنا بأنه خلاف الجد، وعندنا المصطلح الثاني وهو اللهو، وهو مرتبة زائدة عن اللعب، وغالبا لا يكون إلا في مرحلة أيضا فيها تكليف. اللعب قد يكون للأطفال، ودائما يرد هذا، ولذلك إخوة يوسف قالوا لوالدهم لأبيهم يعقوب عليه السلام يعني يرتع، يعني هم أرادوا أن يخرجوا به يلهو ويلعب، أو يلعب ويرتع، وإنا له لحافظون. فعبروا عن اللعب في مرحلة الطفولة. ويعقوب عليه السلام يدرك تماما أن هذا الرتع هو الأكل والشرب الزائد في البوادي. رتعت الأبقار، رتعت الإبل، يرتع الإنسان كذلك، معناها يستمتع بما في البادية من مآكل، من صيد، من هذا النوع من فعندنا اللعب وعندنا اللهو. اللهو هو شيء زائد، وغالبا ما يشغل الإنسان عن إيه؟ عما هو خير. الملاهي أي تلهيك عن إيه؟ تلهيك عن ذكر الله، تلهيك عن الصلاة، تلهيك. فإذا دخل اللعب في مرحلة اللهو دخل في المرحلة إيه؟ المذمومة. لكن إذا لم يدخل في هذه له أحكام إن شاء الله كما سنأتي إليها. إذن عندنا اللعب وعندنا اللهو وعندنا إيه؟ العبث. العبث أيضا كل فعل ليس من ورائه مقصد نبيل. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فنفى الله سبحانه وتعالى عن نفسه اللعب، وما كنا لاعبين، مش كده؟ خلقنا السماوات والأرض وما كنا لاعبين. ونفى عن نفسه العبث، فالله ليس في أفعاله عبث وليس في أفعاله إيه؟ لعب. فأفعاله قائمة على الحق وقائمة على المقصد النبيل. الرتع كما ذكرنا هو مسألة الأكل والشرب الذي يكون في البوادي. طيب، لاحظ الآن معي هذه الآية التي ذكرت 4 قضايا، وأريد أن أربط هذه غالبا بالحالة العمرية للإنسان. جيد. إنما الحياة الدنيا لعب، مش كده؟ بداية الإنسان سبحان الله تكون اللعب، تكثر حالة اللعب في الطفولة. أي إنسان منا يمر بهذه المرحلة. جميل. ولذلك نحن إن شاء الله لما نريد نتكلم الآن عن موضوع الألعاب الإلكترونية وعلاقتها بالطفولة وعلاقتها بالشباب، لا بد أن نستصحب معنا هذه الحالة. إذن هنالك كأنما الآية ذهبت معنا في تسلسل وفي تدرج. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم في الأموال وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد، مش كده؟ طيب، تفاخر وتكاثر، التفاخر والتكاثر جاء في المرحلة. كأنما هنا الآن أمامنا 4 مراحل. المرحلة الأولى مرحلة اللعب، المرحلة الثانية مرحلة اللهو، المرحلة الثالثة مرحلة الزينة، المرحلة الرابعة التفاخر والتكاثر بالأموال والأولاد. الطفولة تناسبها هذه المرحلة الأولى، مرحلة اللعب. اللهو يناسب مرحلة الشباب، لأن العنفوان والقوة والطاقة وكذا غالبا تكون في هذه المرحلة. جميل. المرحلة الثالثة وهي إن صح التعبير مرحلة الكهولة، وهو الاهتمام بالزينة، اهتمام بالحالات الجمالية. جميل. سواء كانت مرأة أو رجل، على كل ستلاحظ أنهم يدخلون هنا في مرحلة الاهتمام بالشكل، مرحلة الاهتمام بالجماليات، الزينة. والزينة قد يدخل فيها كل الجوانب الأخرى. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل. هذه المرحلة يبحث فيها الإنسان عن الحصول على ما هو زينة من بنين وبنات وغيرها. المرحلة الأخيرة سبحان الله في الإنسان هو مرحلة التكاثر، أنه خلاص
عاش فترة طويلة جدا من العمر في الكد والاجتهاد والعمل وكذا. فهنا يأتي إذا رزقه الله سبحانه وتعالى الأموال، فهنا مرحلة الاستكثار والمفاخرة بها، فيظل الإنسان مفاخرا بما آتاه الله سبحانه وتعالى من مال، من جاه، من غيره، حتى من العلم. قد يكون أيضا بعض الناس يفاخرون بما أوتوا من العلم. إذن هذه طبيعة الدنيا بهذا الشكل. نأتي الآن إلى موضوع اللعب وكيف ينظر الإسلام إلى موضوع اللعب، سواء كان مع الطفولة أو كان ذلك أيضا مع الشباب. أو موضوع اللعب خلينا نقول بأنه والله يدور بين ثلاثة أحكام. جميل. اللعب النوع الأول أن الله سبحانه وتعالى أباح اللعب في حدود معينة، نعم. وهو أن نسميها اللعب المباح. اللعب المباح هو ما لم يكن مصحوبا بحرام لا في ذاته ولا بغيره، وألا يشغل الناس عن أداء واجب من الواجبات، وفي نفس الوقت يكون له فائدة ترتجى، له فائدة ترتجى، سواء كانت فائدة عقلية أو كانت فائدة بدنية أو كانت فائدة نفسية أو فائدة روحية. لا بد أن يعود على الإنسان بما هو مفيد. مثل المتعة في ذاتها الإنسان ركب الله فيه هذه الخاصية، ركب فيه خاصية أنه يحب المتاع، يعني متاع الحياة الدنيا كلها، ومن ضمنها أنه يحب أن يستمتع باللعب. إذن في هذا النطاق، في هذا الإطار لا حرج. ولذلك الشريعة وجهت الألعاب عموما المباحة نحو ما يؤدي إلى مقصد نبيل، كأن يكون مثلا الفعل الذي يؤديه الإنسان ينمي عقله أو ينمي بدنه أو يساعده في أعمال الخير كالجهاد في سبيل الله. لذلك مثلا أباح الشارع اللعب بالخيول، مثلا تكون والله اللعب المفضل عندك مثلا أنك والله تتدرب على ركوب الخيل، أو تتدرب على الرماية، تكون الرماية أو السباق. هذه كلها من الأشياء التي تعزز مسألة إنه والله الإنسان يقصد بعمله ولعبه الذي يلعبه يقصد به مقصدا نبيلا، فيتحول هو لعب فيه متعة، ولكن أيضا إذا قصد به هذه القضايا الحسنة فإن ذلك سيكون إن شاء الله من الأعمال التي إنما الأعمال بالنيات. إذن هذا الجانب اللي هو الإباحة. النوع الثاني هو المحرم، اللعب المحرم. أنواع الألعاب المحرم حقيقة كثيرة، يعني سواء في حياتنا أو أول شيء أن يكون اللعب في ذاته محرم. اللعبة في ذاتها محرمة، كاللعب مثلا الذي يكون قمارا أو يكون سحرا أو يكون مخادعة، أي شكل من الأشكال أن يدخل في اللعب حراما، أو يكون اللعب في ذاته حراما، أو أن يكون والله يدخل على اللعب من خارجه، مثل مثلا أن يكون اللعب يمارسه نساء في وضعية غير شرعية، مثلا تكون النساء عاريات مثلا، أو أن يكون اللعب مصحوب بالقمار. اللعب هو في ذاته، اللعبة في نفسها حلال، مثلا اعتبرها لعبة حلال، لكن يدخل عليها الحرام عن طريق عن طريق المقامرة. أن يكون والله اللعب في ذا يعني دخل عليه أو أن يكون والله المسابقات غير الشرعية تدخل على هذا اللعب. كل هذا يدخل معنا في الألعاب الألعاب المحرمة. بعض الألعاب أيضا المؤذية للإنسان أو للحيوان، مثل الآن تحريض الديكة، لعبة الثور اللي هي فيها إيذاء للكائن الحي أو فيها إيذاء للإنسان نفسه، مثل بعض الألعاب الآن مثل لعبة المصارعة مثلا. اليوم المصارعة تقريبا فيها من الإيذاء الكثير جدا، فدون أن يكون لها بعد آخر، وهو أن الإنسان يريد والله أن يقوي جسمه وبدنه لأمر آخر. هذه قضية، لكن تلاحظ أنها تحولت هذه الأمور كلها إلى متعة في ذاتها، إلى متعة في ذاته. فهذه أيضا قد تكون من الأشياء على كل المحرمة. هنالك نوع ثالث من الألعاب هو الألعاب المكروهة، هي في ذاتها لا حرج فيها، ولكنها تشغل عن ذكر الله أو تشغل عن الصلاة، يعني أو تشغل عن النوافل أو تشغل عما هو أفضل. يعني الشخص بدل والله ينشغل بالتوافه من الأمور تضيع عليه الساعات الطويلة جدا، أو أحيانا يكون الكراهة نظرا لأن الشخص حولها من شيء متعة عادية إلى أنه أدمنها لساعات طويلة جدا فتضيع بها الأعمار، فيتحول هذا النوع من اللعب إلى لعب مكروه حتى لو كان في ذاته حلالا. نعم. شكر الله لكم فضيلة الدكتور على
هذا البيان الواضح الشامل في بيان أنواع وتقسيمات هذا اللعب، وما هو يعني ممكن أن يكون مندرجا تحت يعني ما هو مباح، ويمكن كذلك أن يكون مؤدي إلى يعني شيء مما يكون فيه منع أو حظر، يا إما لذاته أو لما يتعلق به. المستمعون الكرام، حقيقة هنالك يعني بعض الأرقام التي تتعلق بهذا الموضوع. في عام 2016 بلغت مبيعات يعني هذه الألعاب، ألعاب الفيديو 24 مليار، يعني 24 مليار لعبة يعني كعدد. أيضا بعض التقارير تشير إلى أن المنظمات الدولية أن هنالك 175 ألف حالة مرضية نتيجة الإدمان على الألعاب الإلكترونية. وتشير نفس التقارير أيضا إلى أن 285 ألف طفل أصيبوا بمشاكل في النظر نتيجة هذه الألعاب، ألعاب الفيديو. هناك أيضا أكثر من 112 ألف طفل أصيبوا نتيجة استخدام المسدسات البلاستيكية. وهناك أيضا مما هو مزعج ومقلق وفاة 55 ألف طفل نتيجة ابتلاع أجزاء من الألعاب. هذه حقيقة، هذه الأرقام وغيرها ربما نأتي إليها لاحقا، يعني حقيقة مزعجة ومقلقة. وبهذا الصدد نحب أن نقف أيضا في هذه الألعاب. يعني ألعابنا بالأمس، يعني ألعاب الجيل السابق، وكيف أنها كانت حقيقة، ربما أشرتم أنه كيف كانت تفيد، وألعاب اليوم وأثرها الخطير سواء على العقل والفكر وشدة التعلق بهذه الألعاب، يعني حقيقة أمر مقلق ومزعج. فألعاب الأمس يعني حقيقة في جيلنا أو من هو قريب مننا أيضا في بعض المجتمعات يعني لها ميزات، بينما هذه حقيقة هذه الألعاب لها مخاطر عديدة. يعني فممكن لنا إن شاء الله يعني وقفة حول هذه القضية. بارك الله فيكم. الله يجزيك. طبعا نحن في السابق كما تفضلت موضوع الألعاب التقليدية يعني غالبها له علاقة ببنية الإنسان أو إيجاد المتعة والضحك والابتسامة وغير ذلك، يعني كان فيها ما يمكن أن يشد الإنسان. فعندك حتى إلى وقت قريب عندك مثلا كرة القدم أو الكرة بأنواعها، كرة السلة، الكرة الطائرة، كرة القدم. عندك موضوع السباق، عندك موضوع المصارعة العادية اللي كانت مصارعة تقليدية المعروفة. عندك موضوع اللي هو الشدة زمان، اللي هو أن يمسك الإنسان برجله الواحدة ويسعى بالرجل الثانية ويحصل فيها سباق. عندك موضوع التخفي الذي يمارسه الأطفال أحيانا عن بعضهم البعض ويبحثون جريا يعني خلف الشخص الذي اختبأ. حبل للبنات أيضا، الحبل، أي موضوع الحبل، أي لعبة الحبل. عندك كانت أيضا حتى المرجاحة هذه الطوطحانية. المهم كانت الألعاب لها علاقة بأن الإنسان يخرج من دائرة الغرفة المغلقة ومن دائرة البيت أيضا إلى دائرة الشارع ليتصل مع الآخرين، يتصل اتصالا حقيقيا مع الناس ويباشر لعبته الحقيقية مع الناس. ما الذي حصل الآن؟ الذي حصل الآن عن طريق الألعاب الإلكترونية هي عبارة عن ألعاب يمارسها الطفل أو يمارسها الشاب وهو جالس في غرفته أو جالس في نادي من الأندية أو جالس في مكان بتاعت إنترنت عام ومتصل أو منفصل. يعني هذه اللعبة الإلكترونية قد تكون متصل بالإنترنت وقد لا تكون متصل بالإنترنت. يعني عندك جهاز فيه الألعاب نفسها، فيه التطبيقات المعينة، تدخل أحيانا على الشبكات وقد لا تدخل على الشبكات. في ناس خلاص نزل الألعاب التي يريدها على اللابتوب أو نزلها على الأيباد أو غيرها، فهو عنده محمول يتحرك به حيثما شاء ويباشر كل الألعاب التي في ذهنه على اللابتوب أو على جهازه أو على جهازه الصغير أو اللابتوب أو غيره من وبالتالي قد تكون ألعاب فيديو وقد تكون غير ذلك، يعني الألعاب نفسها. يعني هذا النوع من الألعاب يعني مختلف حقيقة هو من حيث النوعيات. فهنالك مثلا عندك ألعاب اللي يسموها الأكشن، ألعاب الأكشن. نعم. دي فيها مهارة السرعة، مهارة التفكير، يعني في بعض المهارات لابد أن يمتلكها الإنسان حتى يلعب اللعبة بتاعت هذا نوع من الأنواع. عندك النوع الثاني اللعب المتعلقة بالمغامرات. نعم. تتطلب أيضا هذه بعض الأشكال أو بعض الطرائق في التفكير فيها هذا النوع من عندك الألعاب اللي لها علاقة بالرياضة، ألعاب رياضية،
وأحيانا سبحان الله يمكنك الجهاز بأنه أنت تباشر هنا، وأنت في صحيح جسديا ما عندك قدرة أن تلعب، لكن بتلعب وأنت مع هذا الجهاز، تدخل كلاعب في العملية الرياضية. عندك أيضا بعض الألعاب المتعلقة بالألعاب الاستراتيجية، دي فيها جوانب تخطيط وفيها تحديد أهداف وهكذا، فيها أيضا شغل من هذا النوع. عندك بعض الألعاب المتعلقة بالمحاكاة اللي هي لعبة المحاكاة. والمحاكاة أحيانا قد تكون والله أنت تريد أن تحاكي تصور خيالي معين، تريد أن تنزل نفسك على هذا التصور وتلعب هذه اللعبة بناء على هذا الخيال. عندك الألعاب المتعلقة بما نسميه تغمص الأفكار، تغمص الأدوار، أنك تتقمص شخصية إنسان معين وتلعب هذا الدور. فالشاهد هنا عندك اللي هي موضوع الألغاز، الألعاب المتعلقة بحل الألغاز وغير ذلك. عندك الألعاب المتعلقة بالعالم المفتوح. فالشاهد إنه نحن والله عندك ألعاب متعلقة بالسباق. كل هذه تقريبا الأنواع نسميه نحن الآن هذا العنوان الذي تحدثتم عنه في بداية الحلقة، وهو الألعاب الإلكترونية. نعم. فكلها تدخل، يعني هذه يمكن 10 أشكال أو 9 أشكال أو أنواع داخلة معنا في مفهوم مفهوم الألعاب الإلكترونية. لاحظ الآن ما الذي حصل؟ نقلنا هذا الطفل أو هذا الشاب من العالم الحقيقي إلى عالم عالم متخيل أو عالم افتراضي. نعم. دخلناه في العالم الافتراضي. نعم. طيب هذه الألعاب هل فيها فوائد ولا ما فيها فوائد؟ يأتي سؤال وجه نعم بهذا. نعم سيأتي. فالشاهد على كل هذه الألعاب بكل هذه الخصائص التي تحدثنا عنها وبالأرقام حقيقة اللي أنت ذكرتها، نلاحظ اليوم هنالك اجتياح كبير جدا في سوق الألعاب، بحيث صار السوق من الأسواق اليوم من خلال هذه الألعاب يجني هنالك الناس الأرباح الطائلة جدا والأموال الكثيرة جدا. وبالتالي لما تتحول اللعبة إلى سلعة، حولناها إلى سلعة، معناها دخلنا في سوق التجارة، مش كده؟ يعني كانت مثلا يوم من الأيام كرة القدم كانت لعبة من اللعب، لما تحولت إلى أن الكرة نفسها بيزنس نعم. يدفع فيه الملايين. نعم. فصار اللاعب نفسه يباع ويشترى، مش كده؟ فتحولنا إلى تسليع هذه الألعاب ومحاولة أيضا جرها من ساحة اللعب اللي كان معهود إلى ساحة أخرى، وهو إدخالها في مجال البزنس. وهذه طبعا نتيجة انعكاس النظام الرأسمالي الذي يعمل على جعل الحياة كلها لذة ومتعة. الحياة كلها يريد أن يحولها من دائرة الجدية إلى دائرة المتعة ودائرة اللذة، لأنه هذا منتهى ما يمكن. ومن حالة الأفكار والمعارف والعلوم وكذا إلى دوائر اللعب ودوائر عدم الجدية، لاحظت؟ ومن دوائر أيضا التراحم والتواصل الحقيقي على الأرض بين الناس إلى أن الإنسان يتحول إلى حالة شخصانية فردانية، يكون هو مهموم بنفسه. ثم بعد فترة هذا الإنسان نفسه يحولونه إلى سلعة، ونفسه يتحول إلى سلعة من السلع، فيتحول إلى هو نفسه سيتاجر فيه. وهذه طبعا نلاحظها الآن. كيف يتم تقريبا المشاهير الآن مثلا كيف تتحول صفحاتهم إلى أنه والله أنت في ذاتك بعد فترة تتحول إلى سلع من السلع، فمن خلالك تأتي عملية الدعايات والإعلانات والأشياء هذه، فتلقائيا أنت أيضا كمستهلك تحولت إلى سلع. فعلى كل موضوع الألعاب هذه تقريبا دي صفتها وده اللي أشكالها وده أنواعها اللي غالبا إن شاء الله يعني يسود حولها الكلام. نعم أحسنتم، بارك الله فيكم. الحقيقة شيخنا الفاضل، هذا العالم الذي نعيشه هو بهذا الاجتياح الضخم يعني هذه موضوع الألعاب صناعة وترويجا. نعم. الحقيقة هناك يمكن أن نقول بهذا الصدد، هل ترون أنه يمكن أن نقول أنه هذا مما عمت به البلوى في قضايا كثيرة في مجتمعاتنا الآن؟ يعني وأنت رب الأسرة إن أردت يعني حقيقة أن تتحكم وتبعد قد حقيقة تواجهك إشكالات، وربما يعني الآن مع توفر يعني هذه الأجهزة في اليد لأبنائنا، مع أيضا في بعض المجتمعات حقيقة أيضا وجود أندية لهذه الألعاب ومنافذ يمكن أن يتسرب الأطفال إن تحكمت في البيت.
فهنا يعني الأسر والمربون والآباء بحاجة إلى أن حقيقة ننظر إلى أنه كيف يمكن يعني حقيقة أن وأشرتم إلى المراحل العمرية التي يمكن كذلك أن تكون في موضوع هذه الألعاب يعني من حيث هي. فهل هناك بعض الإيجابيات لهذه الألعاب بحيث يتيح المربي وقتا ما، كيف يتعامل المربي مع هذه الألعاب ومع أبنائه في ظل هذا الاجتياح لهذه الأجهزة وهذه الحياة المعاصرة التي نحن الآن نعيشها؟ يعني تفضلوا. وحقيقة كل تقنية من التقنيات التي هيأها الله سبحانه وتعالى للإنسان فيها جانبان، فيها جانب سلبي وفيها جانب أيضا إيجابي، فليست كلها بطبيعة الحال تندرج في السلبيات، ولا كذلك هي كلها إيجابيات بطبيعة الحال يعني. فمثلا لو جئنا إلى الألعاب، خلينا نبدأ على الأقل بالجانب الإيجابي الذي يمكن للأسر مثلا أن توجه إليه الأبناء وتسخر على الأقل طاقات هؤلاء الأبناء في عملية الاختيار، إنه والله كيف يتحكم الأب. دي ممكن إن شاء الله نأتيها نعم. في حديثنا، لكن خلينا نقول إنه أولا بشكل عام هذا العالم المفتوح، هذا العالم المفتوح بهذه السرعة المتناهية التي لا تستطيع حقيقة أن تتحكم فيها، بلا شك أوجد نمط من أنماط التفكير ونمط من أنماط العقليات هي نفسها متسمة بالسرعة، هي نفسها متسمة بالسرعة. واليوم كل تطبيق من التطبيقات التي تأتي في وسائلنا في الوسائط المعروفة صارت أسرع من التي قبلها. يعني مثلا الناس زمان مع اليوتيوب، مع الفيسبوك، مع التويتر، لما جاء الآن التيك توك الناس انتقلت التيك توك وصار مساحات الشباب بالذات الأصغر عمرا لجأوا إلى هذه. لماذا؟ لأن الجيل الحالي هو الجيل السرعة، فأي تطبيق يؤدي إلى أنه والله يذهب معه في اتجاه السرعة سيذهب إليه. ولذلك يقولون بأنه والله أي حالة يعني لا يستفيد منها في 17 ثانية الأولى لن يقف عندها من السرعة. كده هو ماري بشوف بس 17 ثانية الأولى، بعد كده يحدد إنه والله يتابع الصفحة هذه أو لا يتابعها، إلى هذه الدرجة يعني. فنحن في عصر حقيقة حساس جدا من حيث التكنولوجيا ومن حيث لكن فيها بلا شك فيها أشياء لا نستطيع أن ننفي أنه والله يمكن أن يستفيد منها الطفل ويمكن يستفيد منها الشاب إذا ما تجنب سلبياتها. وهنا الإشكال، يعني هل فعلا يستطيع اليوم الإنسان أن يرشد هذه الحالة؟ يعني هي فيها مهارات تفكير، فيها مهارات توسعة العقول، فيها مهارات التواصل عن بعد وليس عن قرب. يعني بعض الأطفال أحيانا يكون من الصعوبة عليه أن يتواصل عن قرب، ولكن يستطيع أن يتواصل عن بعد مع أصحابه مثلا. عندك بعض الألعاب أحيانا يكون الطفل داخل بيته قد لا يكون معه إخوة، بعض الأسر عندهم أطفال فيلعبون مع بعضهم البعض، لكن غياب أحيانا غياب التعدد داخل الأسرة أحيانا يكون الطفل إذا ما خرج إلى الخارج يعاني، وبالتالي قد تتيح له هذا النوع من الألعاب فرصة أن يتواصل أو يلعب على كل في حدود معينة. مصدر للتعليم بلا شك إذا رشدت الحالة، فكثير من الألعاب تتضمن، وتأتي الإشكالية في أنه والله مؤسسي البرامج هم يستهدفون أحيانا من خلال الألعاب التعلم، وفي التعلم فيها القراءة والكتابة، يعني فيها عملية قراءة وفيها عملية كتابة، وفيها تلقي ثقافة أيضا، فيها أيضا إمكانية أنه والله تتلقى قيم إيجابية، هذا وارد، ولكن الغالب فيها الآن القيم السلبية للأسف الشديد، لكن هي يمكن أن تكون مصدر. فيها أيضا في بعض الحالات فيها توسيع للخيال والإبداع، هو ده جانب إيجابي، لكن فيه جانب سلبي سآتي إليه. الخيال والإبداع أحيانا، الخيال الواسع أحيانا فيه بعض السلبيات، لكن خلينا نقول هي الذي يذهب مع بعض هذه الألعاب تتسع حالة الخيال عنده وحالة الإبداع، وخصوصا فيما يتعلق بأنماط المغامرات، الألعاب المتعلقة بالمغامرة، المتعلقة بالاستراتيجية، الألعاب الاستراتيجية المتعلقة ببعض المحاكاة مثلا، فيها بعض الأشياء اللي فيها على كل نوع من يمكن أن تكسبه كذلك فكرة التعاون إذا أراد، يعني إذا ذهب في بعض الألعاب التي فيها نوع من التعاون تكسبه كذلك هذه المهارة. فبعضها أيضا يمكن أن نقول بأنه تكسبه الاستقلالية، إذا استفاد وتعلم وكذا يمكن أيضا أن يكون صفة الاستقلالية على كل قد تتاح. هذه بعض الإيجابيات التي يمكن أن نقول بأنه والله الطالب الذي
أو الشاب أو الطفل الذي يدخل إلى هذا العالم يمكن أن يستفيد. لكن هل تخلو هذه الحالة من السلبيات؟ ولا والله كما تفضلتم الآن التقرير كله ممكن أن يكون نعم. حالات سلبية جدا، يعني حالات سلبية بلا شك. المخاطر المذكورة هي موجودة. فمن أكبر ما يمكن أن نشير إليه مثلا في موضوع الألعاب ما يصاحبها أحيانا من قيم خارجة تماما عن منظومة الدين ومنظومة الأخلاق. يعني أحيانا تمرر بعض المفاهيم وبعض الأخلاقيات. يعني مثلا أديك مثال، كثير من الألعاب في الآونة الأخيرة مثلا حرصت المنظمات الدولية وخاصة الأمم المتحدة، بدأت الآن نتيجة الجندر ونتيجة كذلك النسوية ونتيجة نسميها ايش المثلية هذه المنتشرة، صارت الآن تكريس هذا المفهوم في الألعاب حاضر. مثلا أن يكون الألوان المعروفة لهذه المجموعة تظل مثلا حاضرة، بحيث الطفل وهو يشاهد هذه الحالة يتعامل معها بصورة طبيعية ولا ينفر منها. فالشاهد إنه والله كثير من الألعاب تحاول أن تغرس قيم، قد تكون قيم فيها أنانية، لاحظت؟ قد تكون قيم فيها خروج عن الدين، قد تكون قيم والعياذ بالله فيها إلحاد، قد يكون قيم فيها انحطاط أخلاقي. فهذه واحدة من القضايا اللي ممكن على كل تبثها هذه الألعاب الإلكترونية. أيضا هنالك عندنا ما يمكن أن نسميه بالعزلة الاجتماعية. الطفل إذا ما احتك بالناس في واقع الميدان، يعني أديك مثال، أحيانا تجد ممكن الطفل يقفل عليه الغرفة، لا يحتك مع الأم ولا مع الأب ولا مع الإخوان ولا عند الأكل يجتمع مع الناس، حتى أكله يأخذه إلى الغرفة، لاحظت؟ فيوجد نوع من العزلة، بحيث والله عندما يطلع إلى الرأي العام لا يستطيع أن يكون اجتماعيا، خلافا للطفل الذي يتربى في الشارع. الطفل الذي يخرج إلى الشارع، يحمل كورته إلى الشارع وذاهب إلى الشارع، تجده أكثر اجتماعية، أكثر تواصلا، أكثر من حيث العلاقات. إذن الطفل هذا يعني الذي يكثر من الحالة بتاعة اللعب الإلكتروني قد يكون طفلا معزولا، وقد يصاب بالاكتئاب، قد يصل إلى مرحلة من الاكتئاب، وقد يصل إلى مرحلة من المرض النفسي، اللي هو والله يضطر بعد ذلك والد هذا الطفل إلى الذهاب في اتجاه المعالجات الطبية من ناحية نفسية. أيضا قد يصل إلى مرحلة من الإدمان، فيتحول من لعب إلى مرحلة إدمان هذا اللعب. وهذه طبعا واحدة من الإشكالات، خصوصا إذا كان والله الساعات التي يقضيها هذا الطفل ساعات طويلة جدا ولا يستطيع أن ينفك عن الجهاز حقه، هنا سيحصل حالة إدمان، وهذا مرض في نهاية المطاف أيا كان على كل نوعية هذا. أيضا الطفل الذي يكون كثير الألعاب، في الألعاب ذات الطابع الحربي، ذات الطابع اللي فيه اشتباكات، وهنا قد يكون طفلا عدوانيا، يكون طفلا عنيفا عدوانيا على الآخرين. وبالتالي هذه واحدة من الإشكالات اللي أنت كيف تحاول أن تتصور أن والله الألعاب هذه مخاطرها بهذا البعد الذي نتكلم. قد تنتج مشاكل صحية، مثلا بعض الأطفال الذين يكثرون الجلوس على الجهاز وما في حركة، أول تضعف أعصابهم، تضعف مفاصلهم، يزدادون في جسمهم السمنة المعروفة، شكل العيون أيضا، وموضوع النظر وإشكالاته. فعلى كل حتى يحصل ارتجاف، عدم قوة. لماذا؟ لأن الطفل ما متحرك. وسبحان الله مع هذا قد تكون الأكل أيضا أحيانا قد تكون في شهية للأكل، وأحيانا قد لا تكون شهية للأكل، لاحظت؟ ففي إشكالات على كل فيما يتعلق بالجانب الصحي. أضف إلى ذلك وأختم به المشاكل التعليمية والمشاكل المتعلقة بغياب التركيز. الطفل 24 ساعة هو في الألعاب، عنده واجبات تعليمية، عنده حفظ قرآن، عنده كذا، غير الواجبات الدينية. في أن الطفل في هذه المرحلة يفترض أن يرتبط مع والده بالمسجد، ويكون عنده حلقات في القرآن، يكون عنده شغل على كل له علاقة بالجانب الجاد. فهذه كلها يمكن أن تندرج معنا فيما يتعلق بالسلبيات. أضف إليها بعد ذلك في قضايا واسعة حقيقة وسلسلة واسعة فيما يتعلق بالمخاطر التي يمارسها الطرف الآخر على الطفل.
يعني عندك ما يسمى الآن بالتحرش عبر الإنترنت، بالتنمر عبر الإنترنت، بالاختراق للطفولة، بامتزاز المعلومات الطفل، ابتزاز أيضا الأسرة أحيانا نتيجة الاختراقات التي تحصل بالكاميرا التي يفتحها الطفل. ففي إشكالات لها علاقة على كل بالجانب الإلكتروني، الجانب الفني والجانب التقني. أحيانا بعض الناس يتصوروا بأن الأمور لا ما في إشكال، الطفل بس قاعد يلعب لعبته إيه، لكن هو يدخل في عوالم أخرى، يدخل في هذه العوالم. فعندنا مشاكل كثيرة جدا لها علاقة بالخصوصية وانتهاكات الخصوصية، لها علاقة بالمعلومات وتسريب المعلومات، خصوصا في تسجيل. فالتعاطي على كل مع هذه الحالة يحتاج إلى دقة في التعامل. يبقى بعد كده والله كيف يمكن أن نحن نتجنب السلبيات ونحاول أن نركز على إيه؟ على الإيجابيات. أولا أنصح أنا كل الآباء والأمهات إنه والله الطفل حتى يصل إلى مرحلة خلينا نقول مرحلة الرشد، نعم. اللي يستطيع يميز فيها الخير والشر ويكون مسؤولا عن نفسه. هذه المرحلة القبلية يجب أن يكون التوجيه هو الحاضر وليس ترك الطفل. نعم. يعني قصة إنه والله أنا الطفل ما عندي به قضية وما أتتبع، لا، ليس صحيح. هو تحت مسؤوليتك وتحت إشرافك وتحت تربيتك وتحت مسؤوليتك، هذه ما في كلام. وبالتالي يفترض أنت من تحدد ما هي الساعات التي يمكن أن يمسك فيها الجهاز وما هي الساعات التي يجب أن لا يمسك فيها الجهاز. ولذلك لا أنصح في إنه والله في مرحلة الطفولة تملك الطفل جهاز، جهاز يعني خاص به، لا، الأفضل أن لا يملك جهاز. لكن يمكن أن تشتري أنت جهاز للعب ثم تحدد ساعة معينة تحت إشرافك المباشر، إنه والله تعطيه نصف ساعة أو ساعة في اليوم، هذه حتى لا يشعر أيضا بإيه؟ نعم، بالحرمان. جميل. لأنه هو بالذات مع الأطفال الآخرين يسمع بأنه والله يحكوا له أشياء وكذا، لا، ما في إشكال، أنا سأعطيك الجهاز. ثم يفضل أيضا هذه القضايا اللي ذكرناها، المهارات، الخيال، الإبداع، الكذا، في تقريبا مجموعة برامج لها علاقة بالألعاب تنمي الجانب الإيجابي. جميل. وتقف أنت أن تشاهد المادة نفسها كوالد للطفل، ما هي هذه المادة؟ هل والله هذه المادة تغرس قيم جيدة، قيم جميلة، قيم الحق والخير والجمال، أم أنها قيم إيه؟ قيم الرذيلة والإلحاد والفسق والفجور مثلا. فأنت تقف على ما يشاهده الطفل، تشاهده الطفل. أيضا يفضل ألا تربطه على النت مباشرة. الطفل نفسه يفترض أن الألعاب التي يريد أنزلها على الجهاز، على الآيباد، على التلفون، وأعطيه اللعبة أنت تكون تحت إيه؟ تحت إشرافك المباشر. بهذه الصورة على كل قد تقلل بنسبة كبيرة جدا السلبيات وتعزز في الاتجاه إيه؟ الإيجابي، وتكون استفدت من المساحات الجيدة في هذه الألعاب وطورت طفلك في نفس الوقت. وخصوصا لو كان أيضا جزء من هذه الألعاب لها علاقة بالمناهج التعليمية مثلا، لها علاقة بالعملية التعليمية، هذه طبعا ستكون أيضا أكثر فائدة للطفل وأكثر يعني بتجمع ما بين إنه والله مدرسته ولعبه أيضا في نفس الوقت يعني. نعم. شكر الله لكم على هذا الإيضاح وهذا البيان. الحقيقة يعني كما تفضلتم أنه دور الأسرة دور مهم، ودور الموجه وخاصة الأب والأم وكذلك المربون. حقيقة يعني انتشار هذه الألعاب والإحصائيات فيها يعني حقيقة مذهلة، وفي نفس الوقت أيضا مقلقة. حقيقة 60 مليون شخص يعني ممن هم على الإدمان، وخاصة هؤلاء غالبيتهم من الأطفال المراهقون. منظمة الصحة العالمية أيضا في عام 2019 الألعاب الإلكترونية بأنها مرض خطير كما تفضلت وأشرت إلى هذا الأمر. حقيقة أيضا تصنف كأن هذه مخدرات العصر، هذه الألعاب الإدمان فيها. ضمن أيضا التقنين هناك يعني إحصائية من الحكومة الصينية أنه حقيقة تحدد 3 ساعات فقط للأطفال كفترة مسموحة لممارسة الألعاب الإلكترونية. عموما هذا يعني يجعلنا نحن حقيقة أيضا كما تفضل ضيفنا الكريم أنه يعني الآن أمامنا حقيقة بالنسبة لهذا الأمر الابتعاد عنه أو ربما يعني الوقوف أمامه قد يكون من الصعوبة بمكان، لكن يبقى كيف يكون الأب والمؤسسات التربوية حاضرة في الترشيد وفي حسن التربية، وفي كذلك بالذات الوالدين الأم والأب مثلا يكونوا يعني دورهم كيف يمكن أن يكون حاضر، حتى أنه ممكن
يعني يحضر معهم ليرى ماذا تتضمن، لأنه حقيقة غياب هذا الأمر يعني يجعلك ربما التسريب من خلال المستهدفين لهذه الفئات العمرية، وخاصة في عالمنا الإسلامي هناك غزو تنصيري، غزو أخلاقي عبر هذه كما تفضلتم. فدور الأم والأب حقيقة نحب أن يكون دائما مطلع حاضر. هذه جانب. أيضا المشاركة لهم فيما يخرجهم من هذا العالم، لأن الأب بقدر ما يكون مشارك في بعض الألعاب الخارجية، في نزهات، حتى وقت الشارع يكون له إتاحة فرصة لما فيه من فوائد. أيضا أخذهم إلى المرافق والمشاركات الحيوية. نحب حقيقة أن نؤكد ويعني نركز على ما يخرجهم من هذا العالم، حتى إن شاء الله يعني تكون التربية حاضرة والوعي حاضر، والمخاطر أيضا بهذه الأمور حاضرة. أيضا التقنين كما أشرتم مهم، يعني لا يترك الأمر على الغالب لهؤلاء الصغار. فنريد حقيقة يعني دور التوعية التربوية كمدرسة كجامع دائما كمؤسسات يكون التأكيد عليه في لقائنا هذا، حتى يعني ممكن أن نختم به. بارك الله فيكم. الله يجزيك الخير. على كل المسألة تحتاج إلى تعاون ما بين الأسرة، وتعاون كذلك ما بين المدرسة، وكذلك تعاون ما بين الأجهزة الرسمية، سواء كانت متعلقة بالإعلام أو كانت متعلقة بالأجهزة الأمنية. ويدخل في الأمن بطبيعة الحال الأمن النفسي والأمن الصحي والأمن الاجتماعي والأمن الديني. ولذلك طبعا اليوم هذا العالم المفتوح، العالم الفضائي المفتوح، العالم الإلكتروني المفتوح، صارت كثير من الدول تنظر إليه بأنه فعلا مخاطره كبيرة وعظيمة جدا. ودخلت بعض الدول مثل الصين مثلا الآن صارت حتى في التطبيقات التي تصدرها للعالم لها تطبيقاتها الخاصة التي تتلائم مع ثقافتها وتتلائم مع بيئتها. يعني التيك توك الآن المصدر للعالم ليس هو نفس التيك توك اللي يستخدمه الصيني داخل الصين. لماذا؟ لأنهم هم يرون أنه والله داخل الصين يجب أن أطفالهم أبنائهم كذا يعني لا يتجاوزون أشياء معينة مثلا. فبالتالي نحن علينا كذلك في عالمنا الإسلامي أن تكون هذه القضايا مرعية ومهتم بها بشكل كبير جدا، حتى ولو قننت كما تفضلت. يعني مثلا هنالك كثير من البرامج يفترض أن لا تسمح بها بعض الدول الإسلامية لمخاطرها تقريبا على الصحة النفسية والصحة العقلية والصحة الدينية في نفس الوقت. أيضا الأسرة عليها أن تتحكم في ساعات اللعب. جميل. يعني لا يمكن أن يكون والله الطفل 24 ساعة هو في لعب إلكتروني، يعني هذه أيضا مخاطرها، وسيصل إلى مرحلة الإدمان. ويدخل بعد ذلك كما أن هنالك إدمان، الإدمان المعروف بالمخدرات، هنالك الآن المخدرات الرقمية كما تفضلت. فتحتاج هذه أيضا الحكومات لابد أن تكون والله داخلة بقوانينها ونظمها في كيف يمكن أيضا أن تضبط هذه الحالات بما يؤدي إلى الصحة العامة لهذا الإنسان. وإلا فإن الرأسمالية المتوحشة التي هدفها الكسب المادي وهدفها التسويق وهدفها التسليع وهدفها عالم التشيع اللي هذا العالم كله يتحول إلى أشياء، هذه تقريبا مخاطرها كبيرة. ونحن حقيقة أمام تحدي كبير جدا في عالمنا الإسلامي، كيف نستطيع أن نخرج الإنسان من دائرة الهوى واللهو واللعب والعبث والترف الذي لا معنى له إلى دائرة الجدية. نحن أمة رسالة، نحن أمة تخرج الناس من الظلمات إلى النور، أمة الكتاب الخاتم، أمة الآخرة بهي والله تريد أن تجعل هذه الدنيا معبر إلى الآخر وإلى لقاء الله سبحانه وتعالى. يتطلب على كل جهد وتضافر بين كل مؤسساتنا ومجتمعنا إن شاء الله. شكر الله لكم. لعل من إشارة أيضا إلى الحقيقة قضية من ضمن البدائل حقيقة، يعني وخاصة النابقين أو المؤسسات التي تعنى بتوفير البرامج اللي حقيقة تستهدف هذه الفئات المهمة. يعني مفترض يكون فيها أهل المال وأهل الفكر، يوجدوا البرامج التي حقيقة تهمنا وتغرس قيمنا ومبادئنا وأخلاقنا. وهذا ربما فيه من الضعف في حقيقة، وإن كان ربما حقيقة أتوقع يتوفر شيء. النقطة الثانية اللي أحب أيضا أن تشيروا إليها أنه قضية الحواكم أو الضوابط التي ممكن حقيقة وجود أيضا موجود بعض الأشياء الهادفة في إطار الألعاب ذات اللعبة، أو بعض الأشياء تكون يعني تحقق الجانب اللي يناسب الطفل كلعب وكنوع من ترفيه، وفي نفس الوقت يعني بأسلوب هادف وإرشادي. يعني فهذه أيضا متوفرة، وهذا هنا يتوقف على قدرة المربين وبالذات أهل البيت على
إنزال هذه البرامج وأن تكون هي. النقطة الثانية في التعليم بالضرورة حقيقة الذي يسهب ويغرق في هذه الألعاب حتجد لا شك أنه المستوى التعليمي حقيقة حيؤثر. نعم. ومن هنا يعني يجب أنه المربون والآباء ينتبهوا على يعني هذا الأمر أيضا. صحيح. نؤكد عليه على أن مستقبل أبنائنا ليس في هذا الإغراق في هذه الألعاب وهذه الأمور كما تفضلتم الملهية. وبالتالي يجب الأسرة أن تنظر إلى أنه تتحكم فعلا. يعني صحيح نتيح للصغار شيء من اللهو البريء وشيء من الكذا، لكن لا يكون على حساب حقيقة مستقبل الأبناء ونبوغهم وتقدمهم العلمي والثقافي وفي حفظ القرآن وفي البرامج الكثيرة اللي ممكن موجودة ضمن هذا السياق. لعل بهذه الإشارات تختم لنا إن شاء الله. بارك الله فيكم. الله يجزيك الخير. على كل هو تأكيد لما ذكرت، يعني ليس لي فيه إضافة، فقط موضوع إنه والله أهمية الرقابة هذه مسألة ضرورية جدا. بعض الآن الشركات أيضا ظهرت في إنه والله كيف تستطيع التحكم من خلال تطبيقات معينة في كل ما يرد على الطفل. جميل. يعني أنت تضبط له في الجهاز في تطبيق معين. نعم. يمتنع عن إدخال أي مادة أنت لا تسمح بها، ويكون التحكم عندك أنت في تلفونك كأب. نعم. هذه موجودة على كل. الآن بدأت أيضا خاصة في تركيا بدأت تظهر، بحيث داخل البيت يمكن أن يركب الجهاز ضمن الإنترنت. جميل. بحيث والله يقطع أي لعبة هو أنت لا ترغب فيها أو أي مادة غير مرغوب فيها، وتبرمج الأمور نحو ما هو هادف بطبيعة الحال. أيضا أنا مع فكرة إنه والله ترك الرقابة ليس جيد، لأنه إذا كان والله رفعنا الرقابة وهم في مرحلة التوجيه لا تستطيع أن توجههم بعد أن يصلوا إلى مرحلة البلوغ، لأنه خلاص حينها سيكون هو يقول لك أنا رجل وأهتم بنفسي يعني. ولذلك هذه المرحلة التوسط فيها مهم، لا الحرمان الكلي ولا الفتح الكلي بحيث والله لا تستطيع أن توجه أبنائك. فعلى كل في هذه المرحلة كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وبطبيعة الحال أيضا أخذ هؤلاء الأطفال أيضا إلى الميدان الحقيقي، هذه مهمة جدا. يعني مثلا أن يكون هنالك يوما أسبوعيا تخرج الأسرة بكاملها مثلا إلى الساحات العامة أو المواقع العامة التي تسحب الطفل من البيت المغلق إلى الساحة إلى الساحة المفتوحة. وهنا طبعا يفضل أن تجردهم تماما من أي نوع من أنواع الأجهزة، يعني تماما صادر منهم ما لديه، وخليهم يلعبوا مع بعضهم البعض مع الأطفال في المنطقة، يعني يمارسوا أشياء عضلية وأشياء بدنية مباشرة بعيدا عن التركيز الذهني. فهذه من الأشياء إن شاء الله التي تفيد. وأضف إلى ذلك أيضا الأندية الجادة، يعني الآن مثلا لعبة الكاراتيه ولعبة التايكوندا ولعبة أيضا حتى الكرة نفسها قد تكون أنفع بكثير من أن والله الطفل يتحول إلى شخص مسمر أو مسكر على الكرسي. يعني هذه على كل بعض الوصايا. جزاك الله خير. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. في ختام لقائنا هذا حقيقة نؤكد أيضا ضمن التنبيهات أو المؤشرات المهمة على قضية حقيقة أيضا زرع الوازع الديني في الطفل، وأن يكون فيه مفهوم الحلال ومفهوم الحرام ومفهوم حتى العيب، يعني في أشياء يشاهدها أو في أشياء مثلا هو يعني يقف عليها. الحقيقة كما جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. هذه الحفظ وهو للصغير، هذا الحديث للنبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس يقول احفظ الله يحفظك. فإذا أن ننبهه دائما على أن يعرف أنه الشيء المحرم يعرف أنه محرم، أنه الله لا يريده، والشيء المكروه كذلك، والشيء هكذا. هذه يعني الرقابة بما يسمى الرقابة الذاتية تكون حقيقة تنميتها وتقويتها، لأنه أنا بطبيعة الحال ما حكون 24 ساعة مسيطر على هذا الكائن الحي، هذا الابن. وبالتالي قدر ما نربي على حفظ الله وعلى الخوف من الله وعلى حضور حقيقة ما يجب حفظه في النظر وفي السمع وفي البصر، مما يساعدنا نحن الآباء والمربون أيها المستمعون الكرام على أن نكون بإذن الله من مثل هذه الأمور نستفيد بقدر ما حقيقة نساعدهم على أن حقيقة يحفظ أوقاتهم ويحفظ عقولهم ويحفظ مسامعهم مما يضرهم.
نكون إن شاء الله بهذا الحد توصلنا إلى الختام، ونكون بإذن الله عرضنا لكم عن هذا الموضوع وتطرقنا إلى ما يهم الاستفادة منه وما يهم كذلك الحذر منه، حتى أجيالنا وأبناؤنا يقوموا على ما يرضي الله عز وجل ويكونوا لبنات قوية لبناء مجتمعاتنا على ما يحب الله عز وجل ويرضاه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم. في ختام هذه الحلقة نشكر طيب استماعكم، كما نشكر لضيفنا الكريم فضيلة الدكتور حسن ما تفضل به وما قدم. شكر الله للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إريتريا يا جارة البحر ويا